هنعمل مع بعض النهاردة طريقة رز العزومات، الرز بالخلطة. في طاسة عندي هحط معلقة ونص كده من السمنة البلدي، هسيبها تسيح. بعد كده هنزل عليها بقوانص انا سلقاها ومقطعاها مكعبات بالشكل ده، هاخدها تشويحة كده بسيطة. وكمان سلقة الكبدة نص سوا كده، مقطعاها مكعبات بالشكل ده، ونشوحهم كده مع بعض كويس جدا. بعد كده انا عندي بصل مفروم، قطعته كده بالشكل ده، هنزل عليه واقلبهم كده لحد ما البصل ما ياخد لون كده معايا، ويبقى لونه كده شفاف شوية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. بعد كده بقى عندي شوية مكسرات، طبعا المكسرات المتاحة عندكم. انا حطيت هنا جوز ولوز وبندق، هناخدهم كده تشويحة بسيطة، ما نزودش يعني، حاجة بسيطة. طبعا كمية المكسرات اللي انتوا عاوزينها. اخر حاجة هنزل بيها الزبيب، هاخدها تقليبة كده سريعة. وبس كده خلاص. هزود بقى الشوربة بتاعتي، هحط كوبايتين من الشوربة، هنقلبها كده تقليبة ونشوف طبعا الطعم بتاعها مظبوط ولا لا، وهنغطيها ونسيبها لحد ما تتشرب. ده كده خلاص، قربت تشرب السوائل بتاعتها، شايفين شكلها هي لسه فيها طبعا سوائل. هنسيبها شوية كمان لحد ما تتشرب كل السوائل بتاعتها كويس. خلاص كده هنطفي النار عليها. في كزرولة بقى عندي على النار هحط فيها معلقتين من السكر، عليهم معلقة من المية، واسيبهم لحد ما يتكرملوا، لون الكراميل معانا يبقى لونه ذهبي. شايفين هو ده اللون طبعا اللي انا عاوزاه في الكراميل. هنزل عليهم بأربع كوبايات من الشوربة، وتكون الشوربة سخنة. انا حطيت هنا مرقة دجاج، هنحط ورق لورا، وهنحط نص معلقة صغيرة من القرفة. دي المنكهات بتاعتنا اللي هتخلي طعم الشوربة جميل جدا. وهنسيبها تغلي على النار. هنا في حلة عندي على النار هنحط فيها معلقة كبيرة من الزيت ومعلقة كبيرة من الزبدة، وهنسيحهم كده كويس. بعد كده انا غاسلة كوبايتين من الرز البسمتي، ونقعاهم لمدة 3 دقايق ومصفياهم. هنقلبهم بس في السمنة كده تقليبة بسيطة، مش هنشوحهم ولا حاجة. بعد كده هنزل عليهم بالشوربة بعد ما غلت معايا، وهنقلبهم كده كويس. وبعد كده هنسيبهم على نار عالية. اول ما الرز كده يبتدي ان هو يتشرب المية كده بسيط بالشكل ده، هوطي النار خالص عليه واسيبه لحد ما يكمل سواه. لما اقلبه طبعا زي ما متعودين هنقلب الرز من تحت لفوق عشان ما يعجنش معانا. ده كده خلاص الرز بعد ما خلص، شايفين شكله عامل ازاي، طعمه جميل جدا جدا. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير. اشوفكم على خير.